السلام عليكم اخواني، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معي في قناه جوري الصغيره. كنتمنى منكم انكم تفاعلوا معنا وتابوناو معنا وتضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالنا. اليوم فيديو جديد، معلومه جديده. اليوم غنهضروا على واحد السيرو. هذا السيرو هذا اللي خاص بالكبار والصغار، اللي الاسم التجاري ديالو هو اكيندكس سيرو. هاد اكيندكس سيرو كيليق للسعال الجاف، اللي كيف كتعرفوا ان السعال الجاف عندما كيكون شي التهابات بالجهاز التنفسي او في الحلق او في المجاري الهوائيه العليا. وكذلك هذا السعال الجاف بعض الاحيان يمكن انه يكون سعال قوي، كما انه كيبدا بالرئتين اللي كتنتج هذاك البلغم اللي كنخرجوه. في بعض الحالات كيقدر يشتد هذا السعال هذا وكيستمر، يعني ويبقى يكون التعامل معه بشكل صحيح. ففي بعض الحالات لابد علينا اننا نستعملوا شي دواء اللي غادي يكون يعني فعال. غالبا الاسباب ديال السعال الجاف كتحدث عند نتيجه ديال الالتهاب ديال الحلق او المجاري التنفسيه، او امراض الاذن او امراض الحنجره. كتقدر تكون عاده يعني كتجي في النهايه ديال الانفلونزا اللي كتسببها لنا الالتهابات ديال الجيوب الانفيه من البرد او الالتهابات ديال الانف الحاد او المزمن او السعال الجاف. وهو يعني عرضه من الاعراض المشتركه اللي كتكون من الالتهابات ديال البلعوم او التهابات ديال الحلق اللي كتحفز لنا الانتاج ديال الافرازات في معظم الحالات. كيف كتعرفوا ان السعال الجاف ما كيدومش طويلا وكيبدا يعني بواحد النتيجه يعني مضاعفه. كتكون يعني من الامراض ديال الانف او الحنجره، او يعني مثلا الزكام. وعادة كتختفي في حوالي نصف شهر. إلى استمر السعال لأكثر من شهر، فمن المستحسن أننا نذهبوا يعني نمشيو للطبيب ونقوموا بالفحوصات الطبية. ولا اضطرت كاع نقدروا ناخذوا لونتيبيوتيك. في بعض الاحيان يمكن اننا يكون السعال الجاف من الاعراض ديال المرض اللي كتكون اكثر خطوره، مثل التهاب الرئتين او الالتهاب الرئوي. فلذلك لابد عندنا فحص طبي يمكن انه يساعدنا في تحديد سبب يعني المشكل اللي وراء هذا المرض هذا، وبالتالي نقدروا نساعدوا يعني في العلاج المناسب من اجل التخفيض من هذا السعال الجاف. فلا بد علينا اننا نستعملوا هاد اكيندكس. هذا الاكيندكس هذا انا جيت نعرضه عليكم اليوم لانه ديال السعال الجاف، يمكن لكم انكم تستعملوه، زوين وفعال بالنسبه للوليدات الصغار وبالنسبه للناس الكبار. كيف كتعرفوا ان هاد اكيندكس هو مضاد للسعال، يعني بصفه عامه كيعالج لنا السعال الجاف والتهيج ديال السعال العاج على المدى القصير. الموانع ديال الاستعمال ديال هاد اكيندكس يعني حساسيه تجاه احد المكونات ديال هاد الدواء هذا، ولا كان شي ضيق في التنفس او سعال في حاله الربو، او مثلا اذا كانت الرضاعه طبيعيه، فلهذا ما يمكنش لنا اننا نستعملوه. كيف كتعرفوا ان المراه الحامل والمراه المرضعه ما يمكنش لهم انهم يستعملوا هذا الدواء هذا الا باستشاره طبيه. يقدر يدوز الجنين او يدوز مع الحليب الطفل ديالنا. كيف كتعرفوا ان هاد لاغريب اللي كنعيشوها حاليا كتكون مصحوبه بالزكام اي سيل الانف، ومن بعد كتقدر تكون حتى بالكحه. وكيكون اول هي باش كتبدا السعال، باش كيبدا بالكحبه يعني جافه، ومن بعد عاد كتبدا تعمر. فلهذا الا جات في الجافه كنحاولوا اننا يعني نحاربوها. فانا جيت اليوم نقدم لكم هذا الاكندكس سيرو زوين فعال بالنسبه للوليدات ديالنا الصغار، وكذلك حتى الناس الكبار يمكن لهم انهم يستعملوه. راه زوين وفعال. بالنسبه للسيرو اكيندكس اونفون راه كيبدا من 6 سنوات الى 15 سنه، من 6 سنوات الى 13 سنه. ياخذوا معلقه صغيره، وحده في الصباح وحده في الليل. وبالنسبه من 13 ل 15 سنه يمكن لهم ان ياخذوا معلقه صغيره 3 مرات في اليوم. ومن 15 سنه الى الناس الكبار ياخذوا اديت سيرو اكيندكس الكبير ديال الناس الكبار. يديروا معلقه كبيره 3 مرات في اليوم من بعد الاكل. الثمن ديالو راه كيدير بالنسبه ديال الكبار كيدير 31 درهم و50. بالنسبه ديال الوليدات من 6 سنوات وما فوق كيدير 19 درهم و40. راه موجودين في جميع الصيدليات. بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الكحه، كيف كنقولوا ليها ناشفه هي خاويه، كتعذب الانسان، يعني كاين اللي حتى كيبغي ينعس عاد كتنوض عليه هذيك الكحبه. فهاد اكيندكس هذا راه زوين وفعال. انا جيت نقدمه لكم اليوم على هاد لاغريب اللي كاينه حاليا.
معظم الناس مرات بهذا البرد هذا وكتعذبهم الكحبه. المهم فلهذا هذا السعال هذا يعني ديال الجاف غيليق ليه هذا الاكيندكس هذا، راه زوين وفعال وبالتجريب. جيت نعرضه عليكم اليوم. المهم كنتمنى ان هذا الفيديو هذا يعجبكم ونال اعجاب الجميع، وكنتمنى منكم انكم تفاعلوا معنا وتابونوا معنا، ومازال غادي نلوح لكم فيديوهات اخرين جداد ان شاء الله اللي فيهم سيروات وفيهم لي ساشي ان شاء الله. وكنتمنى منكم انكم تساندونا وتفاعلوا معنا وتابونوا معنا وتضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالنا. وتبارك الله عليكم وشكرا، والى فيديو اخر ان شاء الله.